مصادر مقربة من بيت الاتحادية الجزائرية لكرة القدم أن البوسني صافيت سوزيتش سيكون بنسبة كبيرة جدا المدرب الجديد للمنتخب الوطني، وهذا بعد اتفاقه مع رئيس الاتحادية محمد روراوة على كل شيء. تفاصيل أكثر في هذا التقرير. قضية المدرب الجديد للمنتخب الوطني عرفت الجديد، إذ كشفت مصادر مقربة من الاتحادية الجزائرية لكرة القدم أن الرئيس محمد روراوة وصل إلى أرضية اتفاق مع المدرب البوسني صافيت سوزيتش في انتظار ترسيم الصفقة وتعيينه على رأس العارضة الفنية للخضر، نفى للمدرب الصربي ميلوفا رايفاتس الذي غادر عقب التعثر أمام الكاميرون. سوزيتش البالغ من العمر 61 عاما سبق له تدريب منتخب البوسنة وأشرف عليه في مشاركة تاريخية بكأس العالم الأخيرة بالبرازيل. سوزيتش يتحدث بطلاقة اللغة الفرنسية، وهو ما من شأنه أن يسهل مأموريته في التواصل مع لاعبي المنتخب الوطني. وعلى ما يبدو فإن تجربة البوسني وحيد حيلوزيتش الناجحة حفزت رئيس الفاف روراوة على التعاقد مع مواطنه سوزيتش لقيادة الخضر في الاستحقاقات القادمة والمتمثلة في تصفية كأس العالم وكذا كأس إفريقيا المقررة بالغابون شهر جانفي المقبل. التقني البوسني سوزيتش سبق له خوض تجارب تدريبية في فرنسا مع نادي كون سنة 95 900 وألف، كما كانت له عدة تجارب في الدوري التركي مع أندية إسطنبول سبور، كونيا سبور، أنقرة سبور، بالإضافة إلى تجربة في السعودية مع نادي الهلال. وللإشارة فإن سوزيتش سبق له أن واجه المنتخب الجزائري حين كان مدربا لمنتخب البوسنة في اللقاء الودي الذي جمع المنتخبين في ملعب 5 جويليا.